السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي شوية مشتريات كده كنت شارياهم يعني للمطبخ. تجديد للمطبخ كده. من فترة يعني وكنت ايه سايباهم. هوريكم بقى ايه الحاجات اللي انا جبتها يعني. دي قشرة سمكة اهيت. دي 3 فرش كده مع بعض لغسيل الخضار يعني. مضرب نسكافيه. ماسك سيليكون اهو، ماسك سخن. الالوان التركي بقى كده الايه اللي ماشيه الايام دي. وكمان جبت اللون الموف ده، لون حلو برضو. اللونين ماشيين مع بعض. وكمان جبت ده حامل سخن يعني عشان لو اي حاجه سخنه احطها تحتيها. برضو الوانه ماشيه مع الماسك ده. دي فرشه سيليكون اهي. هو انا مش فاكره الاسعار بالظبط، مع ديت اعتقد كانت ب15 يعني، علشان الحاجات دي جايباها من زمان فانا مش فاكره الاسعار. دي سبيتيولا نفس اللون برضو، الوان تركي. دي كمان غسيل المواعين اهو. دي باسكت كده يعني حجمها صغير اهي. لونها حلو، لون الرصاصي ده حلو، حبيته. دي ممكن تتحط مثلا على تسريحة صغيرة خالص يعني. دي ملاحة ستانلس، ملاحة صغيرة وحلوة اهي، ب10 اعتقد يعني برضو. هوك 9 مع بعض اهم، كانوا ب15. حلوين برضو يعني، تتعلق في المطبخ، تعلق عليها فوطة، او ممكن في الحمام، ممكن في اوضة الاطفال. شكل تاني برضو حلوة. اللف دي بقى منها يعني بتتحمل وحلوة الصراحة، مجربينها قبل كده. صينية كب كيك اهي، كانت ب35. وقوالب سيليكون بتاعت الكب كيك عشان تتحط في الصينية كده بدل الورق يعني، دي احسن. نعمل فيها ونغسلها تاني ونعمل فيها تاني. ديت باسكت عشان نحطه قدام باب الشقة اهو. الزبالة، باسكت شعب يعني ب20 جنيه، وليه غطا يعني بحيث ما يقعش الزبالة حلو، عشان ما احبش اسيب الزبالة في المطبخ، احطها بره. دي كانت كفر لقعدة الحمام، ملوش علاقة بحاجات المطبخ يعني. بس هما دي حبة الحاجات اللي انا جبتهم اهو. ما تنسوش بقى ايه، تشتركوا في القناة وتعملوا لايك.